أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد أنزلنا إليكم آيات مبينات ومثلا من الذين خلوا من قبلكم ومثلا من الذين خلوا من قبلكم وموعظة للمتقين. الله نور السماوات والأرض مثل نوره كمشكاة فيها مصباح في زجاجة ولقد أنزلنا إليكم آيات مبينات ومثلا من الذين خلوا من ولقد أنزلنا إليكم آيات مبينات ومثلا من الذين خلوا من وموعظة للمتقين. الله نور السماوات والأرض مثل نوره كمشكاة
الزجاجة كأنها كوكب دري توقد من شجرة مباركة زيتونة لا شرقية ولا غربية. زيتونة لا شرقية ولا غربية. زيتونة لا شرقية ولا غربية يكاد زيتها يضيء ولو لم تمسسه زيتونة لا شرقية ولا غربية. يكاد زيتها يضيء ولو لم تمسسه نور على نور على نور على نور يهدي الله لنوره من يشاء ويضرب الله الأمثال للناس والله بكل شيء عليم. والله بكل
في بيوت أذن الله أن ترفع ويذكر فيها اسمه في بيوت أذن الله أن ترفع ويذكر فيها اسمه يسبح له فيها بالغدو رجال لا تلهيهم تجارة ولا بيع عن ذكر يسبح له فيها بالغدو والآصال رجال لا تلهيهم تجارة ولا بيع رجال لا تلهيهم تجارة ولا بيع عن ذكر ولا بيع عن ذكر الله وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة ولا بيع عن ذكر الله وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة يخافون يوما
رجال لا تلهيهم تجارة ولا بيع عن ذكر الله ولا بيع عن ذكر الله وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة يخافون يوما تتقلب فيه القلوب والأبصار ليجزيهم الله أحسن ما عملوا ويزيدهم من فضله والله يرزق من يشاء بغير حساب صدق الله